اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. الحقيقه ده اناونسمنت هام او اعلان هام للناس اللي مهتمه بالمعادله الامريكيه وان هم يجيبوا سكورز جيده فيها. في مذكراتي بدات تنزل على الموقع اللي هو www.midler.academy، وهنحط لكم اللينك تحت، وموجود فيها مجموعه من المذكرات بدات، وخلال ال6 أسابيع القادمه هيكون باقي المذكرات ان شاء الله كلها هتنزل على التوالي. كارديولوجي، شيست، جي اي تي وراها. النهارده عندنا مجموعه كامله اندوكراين والكدني والروماتولوجي والبلاد. مذكرات لذيذه جدا زي ما انتم شايفين كده بالصور والإلستريشنز، مع اللي هي مركزه، يعني مذكره على النقاط الهامه جدا اللي تنقل البني ادم او الطبيب او الطبيبه او الطالب اللي داخلين المعادله لمرحله خطيره جدا، اللي هي بنخلص بيها اجوان، يعني اللي هي تجيب نتائج وبسرعه، لانه امتحان كبير ومحتاج الواحد يبقى لامم النقاط الرئيسيه كويس جدا في دماغه. فهي دي مذكرات موجوده وتقدروا تدخلوا يعني تذاكروا منها، وهتعجب الكثيرين جدا كمذكره للمذاكره يعني. فموجودة داخل الموقع عندنا، وأهلا بيكم. اللي مهتم بالمعادلة الأمريكية يقدر يقتنيها أو يقول لزمايله أو زميلاتها. وأهلا بيكم دائما في ميدليرن، وإلى أخبار أخرى جديدة بإذن الله في أمور متعددة. شكرا جزيلا. باي باي.